نروح نلعب ونجي، انت ابقى هنا بس لا تاكل. No نمي. No نمي، okay؟ خلينا نروح نغسل، خلينا نروح. يلا، لا، انت اقعد اقعد. سويت بشبش. باي باي. بشبش. اذا انتم ما شايفين هاي البزونه، كوما ننشرها، اسمها روزي. Okay، منو سماها روزي؟ اني. نعم. ليا ومصطفى اثنينهم سموها روزي. ليا تعشق روزي، تعشقها. بالايام الجاية نشوفكم المشاكسات اللي تسويها روزي. لكم انه ليا بهاي الفترة متعلمة شغله جديده، او بالاحرى حابتها، وناويه ان شاء الله بالعطله اسجلها جيمناستيك لان صايرة تعشق الجيمناستيك. Okay، فهسه راح نراويكم حركة هي كلش تحبها. اوكي، خل اشوفكم هاي split، wow. وبعدك هو حركة أصعب من هاي. أه؟ ما أدري شلون تعلمتها. يلا سويها، هاي جديدة كلش، اليوم متعلمتها. Wow. وارجع. يما. ما صار لي شيء ماما. هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام، صحة وعافية. رجعنا لليوتيوب من جديد واخيرا. هلا، اخر واحد. اول شيء خليني اشوفكم ليا صايرة كبيره. بدي أسوي مصطفى حركات صاير ماما. كبير، حتى طه صاير كبير. اول شيء دا اريد اقول لكم انه قررنا نرجع لليوتيوب. ليش؟ لان بس على مود ليا ومصطفى طول الوقت مشغلين الفيديوهات مال القناة ويتفرجون عليها. المهم، ما اريد اطول عليكم حتى لا تملون. اليوم الفيديو انا مسويته طبعا قبل، مصطفى من كان صغير. اروح اغسل ايدي واجي، انت لا تاكل من هذا. ليك. اي بس okay، اروح واجي واكل من عنده، okay؟ ما يصير تاكل منه. تعالوا تعالوا. عن مصطفى بوقتها ما اكل مثل ما شفتوا بالفيديو. اليوم راح نشوف طه راح ياكل لو ما ياكل. وشكله انا عندي احساس انه حياكل. انت شو تقول، ياكل لو ما ياكل؟ ياكل شوية بس يقوم. اني اقول انه ما ياكل، وهاي تربيتي، وانا اعرف انه اني لما اقول لطه لا تاكل يعني ما ياكل، okay؟ ما ياكل. فيلا خلينا نبلش بسرعة حتى ما نضيع وقت. قبل لا نبلش الفيديو لا تنسون تحطون لنا like و subscribe، وعندنا تحدي جديد. شنو هو التحدي؟ اول واحد يحط تعليق حلو حنطلعه بالفيديو الثاني، اسمه والتعليق مالته. Wow، يعني اذا اول واحد يحط ليا تعليق حلو بالفيديو الجاي راح نحط اسمه وشنو؟ تعليقه. وتعليقه هم. يلا هسه لازم نجيب لنمنم الطه ونحط له اياه حتى نشوفه ياكله لو لا. اكيد منو اللي يعرف بالبيت النمنمات وين؟ مصطفى. يلا جيب لنا نمنمات مصطفى. لازم شغله كلش هو يحبها. شنو هي الشغلة اللي يحبها؟ لا لا، مو نوتيلا. لا، نوتيلا. شوكليت، مسقول. نحن مسقول. يلا هسه حضرنا، جبنا هذني. شنو لنا طه؟ ها؟ لا لا لا، اوف اوف، طه طه طه، بعدنا ما شنو هاي، بعدنا ما مبلشين. لا طه، لا تاكل لا تاكل لا تاكل، هسه لا تاكل. احنا هسه رايحين نروح نلعب ونجي، انت ابقى هنا بس لا تاكل. No نمي. No نمي، okay؟ يلا نشوف. يلا خلينا نروح نغسل، خلينا نروح. يلا، لا، انت اقعد اقعد طه، انت اقعد اقعد. يلا هسه نجي، اجيب لك لعبه واجي تاكل نمنم. ايه. يلا هسه اجي. ماما. ها طه، انا مو قلت لك لا تاكل؟ انا مو قلت لك لا تاكل نمنم؟ No no no. ليش اكلت؟ لازم اني صح. لانه هذا اخر العنقود فلازم. الكلام. شنو؟ انت خسرت بالتحدي، خسرت. يلا اكل اكل اكلوا يلا. ونقول طه خسر بالتحدي، مو طه اللي خسر، انا خسرت. حسيته يعني انه انا عرفت، انا عرفت. طه، انا مو قلت لك لا تاكل؟ ها؟ يلا خلص فيديو اليوم. اليوم هيك الفيديو كان بسيط خفيف. راح نرجع ننزل فيديوهات ثانيه، هواي شغلات. واريد اقول لكم نقطة مهمة، اذا حابين تسالونا اسئلة كتبوا لنا اياها بالتعليقات واحنا راح نجاوب عليها بالفيديو الجاي. اشوفكم على خير، bye. انا مو قلت لك لا تاكل؟ ليش اكلت؟ انا مو قلت لك لا تاكل؟ ها؟ ما اكلت؟